السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. خويا العزيز رحيم، بعد ما شافوا أحبائنا في قناتنا في يوتيوب la chambre à coucher modèle نينا في la couleur beige، اللي ما تنساوش بلي les chambres à coucher تاعنا كامل بدون استثناء نمدو لكم معاهم le sommier coffre تاع مبليني. هذا راهو تخزين ثاني بالنسبة لغرفة النوم كاملة. قلت لك بعد ما شفنا la chambre à coucher modèle نينا ولله الحمد تمشات ولا عند الزبائن في المنزل تاعهم، واش رايك عزيز نعرض عليك نفس الغرفة لكن ب la couleur marron عاد مني هذا القلعه؟ تفضل معايا اخوي العزيز. احبائنا، هذه هي غرفة النوم لينا في la couleur marron، la couleur éternelle تاع le bois. ال marron ما يموتش خويا خاوتي، ال marron يبقى هو هو toujours، عنده العشاق تاعو. ساعة هادو السنوات الاخيرة عشاق la couleur marron نقصوا par rapport la couleur beige، couleur blanche، couleur noire، لكن ال marron يبقى ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، surtout في غرفة نوم موديل. الخزانة تاعها احبائنا، dimensions تاعها كيما la couleur beige، فيها 2 متر 40، فيها 4 portes coulissantes مرفوده على الارض. وشوفوا ذاك le veinage تاع le bois، الله يبارك كيفاش يبان. فيها coupe 45، عندك les deux portes latérales هادو جايين panneau، les deux portes milieu جايين زجاج برونز، لكن يبين الداخل ويبين البرا. التقسيم الداخلي تاعها على الشكل الاتي: وسط عفوا يمين الخزانة عندكم اربعة les étagères، يسار الخزانة عندكم اربعة les étagères، وفي الوسط عندكم étagère كبيره، une penderie و deux tiroirs encastrés. La chambre à coucher modèle لينا في la couleur marron لم نستغني على اللمسة في الذهبي، une touche خفيفة avec un motif beige. شوفوا احبائنا ذاك ال coupe 45، الله يبارك، متواجد فيها. وشوفوا le veinage، زومي لي من فضلك le veinage رحيم. شوفوا le charme تاع le bois rouge في la couleur marron، يبين لك ما يسمى كامل le veinage في كامل الاطراف. غرفة النوم موديل لينا en couleur marron، نذكر لكم dimensions تاعها 2 متر 40. Le lit تاع le modèle غيرنا الشكل تاع ال capitonnage فيها، الله يبارك، درنا هذا الشكل الاتي في la couleur beige، خلينا le petit dossier خدمة واحده. شوفوا الله يبارك، شوف avec le motif beige اللي كاين في الخزان تلقاوه في le petit dossier وال coupe 45. الله يبارك على الموديل لينا. ما تنساوش، وراني واقف الان احبائنا، كما قلت لكم في بداية الفيديو، كل غرف النوم تاعنا نمدوا لكم معاها le sommier coffre تاع مبنيني. يعني ما تخيش في الدار بلي نمد لك chambre à coucher نخلي لك un espace contraire vide، نعطي لك un sommier coffre تاع مبنيني. Table de nuit تاع le modèle فيها 50 سنتيم، فيها deux tiroirs télescopiques يفتحوا بال glissière avec le même motif beige و touche de doré، وهنا قاعد الشكل الاسود ومرفوده على الارض. نروحوا لكم ما يسمى بطاوله الزينة تاع le modèle في la couleur marron، نفس la couleur beige، فقط زدنا هذا le motif beige. وعندكم هنا le tiroir، الله يبارك، مقسوم en deux، عندكم un espace باذن الله تاع le pouf et trois tiroirs بال glissière. احبائنا، غرفة نوم موديل لينا في la couleur marron، نفس السعر كيما لينا في la couleur beige، 15 مليون بالنقل والتركيب، وصلتكم حتى للدار. اعطونا رايكم من خلال التعليقات، est-ce que عجبتكم البنية ولا البيج؟ انتظر تعليقاتكم. سلام.